السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هناخدكم جولة في منزل مي عمر والمخرج محمد سامي. بس قبل ما نبدأ الفيديو متنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة، ده لو أول مرة تشوفونا عشان كل الجديد يوصلكم. وعن تفاصيل منزل الفنانة مي عمر، ودايما بتنشر تفاصيل حياتها الخاصة بعالم الموضة والأزياء. وبتنشر مي عمر مع زوجها المخرج محمد سامي بعض الصور من منزلها الخاص، ومن خلال الصور اللي بتشاركها مي عمر مع جمهورها، واللي بيظهر واضح جدا اسلوب الفينتاج في ديكور غرفة المعيشة، اللي بيقوم على محاكاة ديكورات المنازل في فترة الستينيات، ودمج كل من مي عمر ومحمد سامي بعض قطع الاكسسوارات القديمة مع مفروشات ذات طراز كلاسيكي. كل ده في اطار هادئ ومتناسق يميل للابيض والبيج والالوان الترابيه. وبيتميز الديكور الداخلي بشكل عام في منزل مي عمر ومحمد سامي بانه بيتبع اسلوب الديكورات المودرن، وهم اختاروا قطع منفرده صحيح ولكن بتنسيق تام في اللون والاسلوب. وما بين هذه القطع اختار قطعه تحمل لمسات ترابيه واضافوا على تنسيقها بعض من اسلوبهم الخاص. اما عن الكنبات اللي موجوده في منزل مي عمر ومحمد سامي، فمنها ما هو باللون الابيض واخرى بالوان مختلفه زي البنفسجي. واما عن سفرة الطعام فهي خشبية محاطة بكراسي من نفس الطراز واللون. وطبعا مش هننسى عنصر الاهتمام بالجمال والمظهر في بيت مي عمر ومحمد سامي، واللي نشروا فيه العديد من المرايات المصممة بحرفية ودقة في أنحاء المنزل، وده بالإضافة إلى وجود لوحات كبيرة علقت على الجدران. في الأيام الماضية تعرض المخرج محمد سامي لمشكلة كبيرة مع مركز صيانة سيارات، واتهم مدير المركز المخرج الشهير بالتعدي عليه بالضرب، وقال إن محمد سامي يوجه له ضربة قوية بقدمه أسفل بطنه ولكمه بيده في وجهه، وده أحدث له إصابة أسفل العين. وعلى الفور قررت النيابة المصرية استدعاء المخرج محمد سامي بتهمة ضرب مدير مركز الصيانة، واستدعت نيابة الشيخ زايد بالجيزة المخرج محمد سامي لسماع أقواله في اتهام مدير مركز الصيانة للسيارات بالتعدي عليه بالضرب وإحداث إصابات به، وده بالإضافة عن سبه وقذفه. وبدأت الأزمة عندما ذهب محمد سامي إلى أحد مراكز الصيانة بالشيخ زايد لعمل طبقة حماية لسيارته الجديدة، واللي يصل سعرها ل20 مليون جنيه من الخدوش. وترك المخرج محمد سامي السيارة عدة أيام بالمركز وسافر إلى منطقة الساحل الشمالي لحين الانتهاء منها، إلا أنه فوجئ أثناء استلام السيارة بوجود خدوش بها وبعض الأتربة والأوساخ أسفل الطبقة التي وضعها عمال المركز على السيارة، وده أثار غضب كبير جدا للمخرج محمد سامي، وطلب مقابلة مدير المركز ليشتد النقاش بينهما ويتحول لمشادة كلامية واشتباك بالأيدي. وغادر محمد سامي المركز وتوجه إلى قسم الشرطة وحرر محضر ضد مدير المركز واتهمه بإتلاف سيارته الفارهة، وتحول المحضر بعدها إلى النيابة، واللي بدورها استدعت مدير المركز للتحقيق. وفي أقواله اتهم مدير المركز المخرج الشهير بالتعدي عليه بالضرب، وقال إن محمد سامي وجه له ضربة قوية بقدمه أسفل بطنه ولكمه بيده، وده أحدث له إصابة بأسفل العين. وبتواصل النيابة التحقيق في الواقعة. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.